ياللي قلبي يحب ذكرك، ياللي قلبي يحب ذكرك واللي مليان بك وفاكرك، يا حبيبي يا محمد، ياللي قلم لا يوفى حصرك، كل معنى جميل ملكته، ياللي فاقر عطر عطرك، شمس للحق المبين، يا شفيع القصد مين، ياللي ربي عطى رسالة للخلايق ملكته، كل معنى جميل ملكته، الله يخليك يا صديقي. الكون ده كان كله ظلام يا عم احمد. نعيش مع سيدنا النبي شوية. الكون ده كان كله ظلام. أبدا ما فيه ذرة أمان. والبغي فيه غطى مخلة والكفر فارش على المكان. والظلم على البشرية كاسي ظلم فرس معاه رومان. ناس ما عارفة في إله وناس بتعبد في النيران وناس بتعبد في الحجارة في الهواء. والكفر على الكسوة معلم ده في الحرم شفتوا الجنان. واللات والعزة وليلى والإساف في وسط كعبة ربنا وبره مفروش على الحيطان. عيشة كانت ظلم بينا ظلم واصل للعناء والقلوب هو نشفه. والناس بقت فعلا غلال. والاب كان لافت لبنته صاحيه بصه في عين جمال. والاب كان قاتل لبنته حيه بصه في عين جبان. عيشه كانت ظلم بين ظلم واصل للعنان. وده جزء من الصوره المشكل سمعني يا ليك ودان. وفي وسط ما بقول لك وتسمع الحق شقشق باح وباب من عند بيت عبد المطلب طالع وواضح للعيال. من جماله طفى مره واتكسرت شبابيك يا ولد. ما هو اللي جه مش اي حد، ده المصطفى عطر الزمان. اسمه في الدنيا محمد وفي السماء محمود كمان. للطوبة رمز ملوش وصف. والرحمة بحر من الحنان. والأمانة قولوا طول الله لرباه الرحمن. صادق في وعده وفي كلامه. جميل في وصفه فصيح لسانه. من العرب أشرف نسب جد الخليل نبي كنعان. حلو الملامح طبعه المسامح. أبدا ما جارح ولا منان. والرب حبه هناه بقربه وملاله قلبه بالقرآن. هو البشير هو النذير هو الأمير يوم الميزان. وهو طه في يوم نجاها نور سماها والضوء معاه. يا رب وصفه ما راح يكفي ولا قدر لله. اغفر لي وزري جاوزت قدري وده مش بأمري. القلب لام صاحب المحنة صاحب السنة مدعي المحنة فاتح الجنة معاه رضوان. ادعوا معايا رب البرايا يقبل دعايا لو قبل حال. احنا بقربه وافوز بحبه وابقى جنبه على باب جنان. وقلبي يسعد وابقى اسعد بجوار محمد ورضا الرحمن. ادعوا معايا رب البرايا يقبل دعايا لو اجل حاج. احنا بقرب وافوز بحب وابقى جنبه على باب جنان. صلوا معايا على خير البرايا رسول الهدايه النبي محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اشكركم اشكركم. دلوقتي هندفع عصر. اما سوى المضيافه مش اصحاب المضيافه، انما احنا قاعدين مع بعضنا كلنا جلسه حب مع سيدنا المصطفى. قاعدين في المضيافه قاعدين في رحاب سيدنا المصطفى. وهنسمع حاجه من عم عقلك لسيدنا النبي. ايه هي هو اللي يقول